فيفاتشي هو اسم غسالة ذكية من صنع شركة LG الكورية الجنوبية. تعمل بتقنية الذكاء الاصطناعي وفق نظام IDD الذي يتعرف على البقع والبكتيريا وينظفها كلها في ظرف 39 دقيقة فقط، مع الحفاظ على جودة الملابس، حيث تحتوي على برمجيات وقاعدة بيانات بأكثر من 20 ألف نوع من الأقمشة. وسيبدأ تسويق هذه الغسالة الذكية في السوق الجزائرية. غسالة فيفاتشي هي من النوع السريع جدا في ظرف 39 دقيقة، وقد زودناها بتقنية الذكاء الاصطناعي لتسهيل التعرف على الغسيل والحفاظ على مكونات الملابس وجودتها أكثر من أي غسالة أخرى موجودة في السوق. أسعار هذه الغسالة يقول عنها مسؤولو LG إنها ستكون فوق 70 ألف دينار حتى 100 ألف دينار جزائري. فلسفة LG تعتمد على منح القيمة المضافة لمنتجاتنا وإدخال آخر التكنولوجيا عليها. وأسعار هذه الغسالة ستكون بين 70 ألف دينار و 80 ألف دينار حتى 100 ألف دينار. والسوق الجزائرية تبقى مهمة جدا بالنسبة لنا على الصعيد الاستراتيجي. ومنذ أكثر من 50 عاما عملت شركة LG على تطوير عدة نماذج من الغسالات المنزلية، وطورتها حتى وصلت اليوم إلى تعميم أنظمة الذكاء الاصطناعي والبرمجيات الحديثة على معظم أجهزتها.